هذه قلنا تاع نص poutre. النص. تسمى كي تبروغرامي هذاك النص تبروغرامي لك هنايا ياك؟ واه. تاع نص، هذه تاع climatiseur وهذيك اللي وراهم اللي وراهم. هذه السوفاج. ايوا شوفاج. وهذه تاع ال trait ما عرفتش تربط. ها؟ ال trait. وش بيه؟ شوف الكابل كي راهي هون. شوف. ايه تنقص لك فيه. هذه تاع الارنب. خلاص فهمت. نقص في la vitesse تاع ال train. زيد la vitesse الا بغا يزيد. روح يرحم والديك وزيدوا منه. هذه الاولى. هذه الرابع والخامس تيليسكوب. هكا يخرج لك وهكا يخرج لك الكبير. appui تشوف عليها appui. ها وش على هنا يسمى هنا تخرج لك ثلاثة مع بعض. ايوا. ومن بعد كي تبغي تخرج واحد وحده تقلبها يعني يقلب شحال الفوق يخرج. خلاص اي بصح normalement تشعل l'ampoule تاعو. راه معليش. ايوا هذا وين راه activé تحتاني. انا يقلب شحال. خلاص روح. هذيك ventilateur. هذه تقلب هذه بين التلسكوب الرابع و la flèche. خلاص ما غنقعد لا بهذه اللي نخدم. خلاص معليش. هذيك ventilateur. واه وين راهي؟ ها اللي الثالث الوسطانيه هذه. هذه تاع الرياش تاع الزيت البومبا تاع الزيت اللي تبرد. شفت انا ما نعرفهاش. la dix هذه. بارك الله فيك. نهار تكون السخانه البومبا كاين. ثم تشعلها قدام لا تشعل. والو كي تكون السخانه بزاف ولا عندها بزاف الخدمة تشعلها في الصيف كي يكون الحال سخون تبرد الزيت. غادي تبرد الزيت. اسمع روح شوف دوك تلقاها شاعله يعني. ايه خلاص عرفتها خلاص. وهذيك تاع ال pile الخامس واش دير له ال pile الخامس هذه؟ لا تاكتيفي اكتيفي. خلاص روح. هذه الضواو. هذه ال essuie-glace هذيك وهذا ال contact. ال contact. اسمع خلاص ربي يحفظك بارك الله. اسهم زيدني المانيطات حقك. وريني هاد القفه اللي قلت لي هذه. هذه تقلب بين la flèche وال télescope. ايوا خلاص شفت هذيك الكلاكسون الحمراء. كلاكسون. نخرجها. هاك تخرج تيليسكوب. انا خرج. خلاص. انا هو la flèche. فهمتك تسمى تنحي ديك من صبعك منها برك. هذه هي تاع التلسكوب وهذه كلاكسون. وهذه معليش صح. وهذه هذه la sécurité تاع ال manette. ايوا كي شغل la sécurité. تسمى كان ما ديرش هاك ما تجيكش courant. هذه راه نطلق الضوء ولا تنطلق لا تضرب يومين تنطلق الشنا راك عارف. كاش من ما هذيك ما تمشيش. صح وهذو زوج. هذه ثاني هذه والله هذه معليش صح معليش. هذه ما تنجمش تعرفها اذا ما كاينش كاتالوج. علاه قلت لك كاتالوج لازم كاتالوج ما تنجمش تعرفها. روح زيد. حنا اكثرية نخدموا كلاكسون. وهذه هي كي يكون داك الموفل الصغير راك ثاني هي ممكن ايه ممكن تاع اكريات كبار. الموفل ال train deuxième على ما فات. والو الله يبارك الله يبارك عجبتني. وهذا ال tableau de charge راك تخدم به ولا والو؟ خدمش به. هو خدم به هذا نوصيك. هذا خدم به دوك نفهمك فيه. هذا لازم تخدم به. حنا رانا كاع نخدموا بال tableau de charge surtout لاكريات كبار فهمت؟ لازم تخدم به. شو بصح لازم تخدم به ثاني انت. مثال دروك انت هنا يامس كنت مقاري لهيه. بصح راه مش يخدموا قول لهم ينيطوايو. قال لك خرج. ضربت هذيك راهم يخدموا خلاص. هيا ربي يحفظك ويكثر خيرك. ياك راني نوريه للجماعة معليش ياك. والله لا. هيا صح بارك الله.